أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم আল্লাহ তাআলাকে 99 নাম আল্লাহ আর রহমান আর রহিম আল মালিক আল কুদ্দুস আসসালাম আল মুহাইমিন আল মুহাইমিন العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القبيض البسيط خافض الرافع المعيذ المزير السامع الباصر الحاكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي القبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم الودود المزيد البعيد الشهيد الحق الوقيل القوي المتين الولي الحميد المحشي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المتقدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتقم الفؤوم الرؤوف المليك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامي الغني المغني الماني الدار النافي النور الحادي البادي الباقي الوارث الراشد الصبور لا إله إلا الله محمد رسول الله إن أنت سبحانك إني كنت من الظالمين خير خلق محمد أصحابي أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله سبحان الله بسم